تنبقى لا انا لا الاخ جمال مدربين مغاربه، كنحملوا يعني الصورة ديال المدرب المغربي، الاجتهاد ديالو، المكانة ديالو اللي وصل لها في الوقت الراهن على الساحة الافريقية والساحه العربية والساحه العالميه. كنظن بان اتمنى نكونوا بجوج ان شاء الله في النهائي باش ناكدوا الصحوة ديال اللي كاينه ديال كره القدم الوطنيه، وبان لا شيء ياتي من فراغ، ياتي بتخطيط. وهنا مرة واحدة اخرى غادي نفتح القوس باش نشكر جلاله الملك نصره الله على الرؤية الصائبه ديالو وعلى المشروع الكبير اللي كنزل من اجل تطوير كره القدم الوطنية على جميع الاصعدة، بما فيها تكوين الاطر والمدربين. حنا الحمد لله اليوم كنجنيو الثمار ديال هذه الرؤية السديده، واكيد انه ان شاء الله الرحمن الرحيم التواجد ديالنا الان بعدا عنده اكثر من معنى، ان جوج ديال المدربين واصلين للمربع الذهبي، وغادي تكون كما تنقولوا la cerise sur le gâteau ان شاء الله الرحمن الرحيم الى كان المنتخب الاردني بقيادة المدرب المقتدر الاخ جمال وحنا ان شاء الله الرحمن الرحيم في النهائي، فهادي يكون نهائي بطعم خاص كيأكد المكانة اللي وصل لها الاطار الوطني المغربي، واللي كنكرر مرة واحدة اخرى لم تاتي من فراغ، اتت من اجتهادات، اتت من تضحيات، اتت من عناء، اتت من عمل، من خصوصا اتت من حب وغيره على كره القدم الوطنية وتطوير كره القدم الوطنية. شكرا.